رغم كل الظروف. نعم. افضل افضل. افضل. ايه. اقول مثل الحايط يعاني الامرين. عمر خلصنا بين القال والقيل. لو حايط نصيص عنه ينقال، لو متلطخ بدم المشاتيل. اي والله إيه. لو ينخط علينا الدار للبيع، لو يوقع على اهله وبيهم يعين، لو ينقل حكي الناس ويتهموه، لو تشلبه من فوق المخابيل. ومثل مقابل الاركان مرات وتفطر ما تحملني المقابل. بصف الحايط امشي شبيه خواف، لا امشي على طول ومشية ثقيل. بصف الحايط امشي شبيه خواف، لا امشي على طولي ومشية ثقيل. على اهله يميل قالوا على المثل ذاك، ومن هالخوف ظل الحايط يميل. الله. على اهله يميل قالوا على المثل ذاك. ومن هالخوف ظل الحايط يميل، وما اضرب الحايط وما اضرب راس الحايط. وليش؟ الما يعجبني اقوله بلا تفاصيل، اصير بمقبره يسموني مكروه، ويحبني على المدارس بكمل الجيل. اصير بجامعة تحبني المصلين، حنا نترس وجفوف وتهاليل، بثورات الشعوب اللافتة نصير، والموضوع يطلع كله تمثيل. بتبييض السجون انمسح وانعاد ذكرى وفاجعه ودم وتواسيل. الحرامي الصبح يتعرف على الزين، وصحبته الحد عبر تيخونه بالليل. ترى يكفي فخر ظل واجهة بيت، واجهة المدن بعض التماثيل. ومثل الهدم يستر رغم الفطور، يطلع وجهه حسن بالتجاميل. سند يحميك اذا توليك غمان، واول ظهر يوقف للحمامين. الله. الحايط سند يحميك اذا توليك غمان، واول ظهر يوقف للحماميل. بيني وبين جاري يصير حاجوز، وعركة الجار تخلص شيل ماشي. بيني وبين جاري يصير حاجوز، وعركة الجار تخلص شيل ما شيل. اذا ينهدم حايط لاحظ الباب، يكسر باب قلبك يهدم الحيل. اي والله. ومدام انا بشر من طين مخلوق، ارجع والبني من الله التساهيل. حايط للستر كل عمره ظل هيج، حايط للستر كل عمره ظل هيج، بغض النظر عن كل الاقاويل. اي والله. بغض النظر. ان شاء الله دائم باقي ان شاء الله. الله يسلمك. مبني وعامر الله ان شاء الله. يسلمك. بارك الله يعز فيك. الحضور والمشاهدين الكرام.